بيرو قداي دقانستيو علم لخ معلت دقانستيو مارتش ايت مخنيات بمقبار أبا كل مدى حويتن تتقامنتن دقانستيو تقراي مدارك تأكال السرح وسرحتن ستحازو مدبات عنا تمرتي حرشا فتحي ماي فترى عدل سرحن كالوتن زت أمت مدرخ زتا تساليتم حلافيت بيرو قداي دقانستيو تقراي ويزرو كيروس حاقوس علم لخ معلت دقانستيو محبر إيكونومي وكالولاو دقانستيو تقراي نمفتاح كم زخبار قليتن معلت دقانستيو تنذكرت لنا اتي دقانستيو زرقي قالسي نمرأي طرح زيكونه ممس وقته عفتشعو مسزلو خونتات بزطعم نلوطي كنطقملو نناي دقنستيو زي تملس حطوتات مملسيت كم ناي تصعنو معلت تصعنو فطيرنا افتم نز فصمو اكلات دقنستيو تطقمت زخونالو معلت غيرنا انا نوسدو حزون أكلناتو وخوين إنا نوعلو زلنا مالتي سرحو سرحتن قتلت أنفتاتن زقربو حلافي بيرو تمرت تقراي دكتور كيروس قعش بوغنم أبا زفر تمرتي تساتفوت إتاونتن تتقامنت دقانستيون تقراي إنا تمحيشو ممتو أبريهم دقانستيو ممهران تودادر تخوينن نام مريحنتن خمتا يسرح كمزولو دما قليتهم أو دقة توعاتي دقانستيون زنورا ناي تساتفو أفلالاي بتاعم سفيحينير حزي ببغزي بخيلات انداص بمصيو قدميلو ناي قداي بركنا معاره مصي قصيل ناي كالاي بركنا معاره مصي حزي نفت خال افت سالساي برك زبحل ناي لعلوت تكالات تمرتون بركي تعشت متطنا تماطنا مصي ግን ምጥን ጥራሕ ዓእኹለ ይኮነ ውጽኢታውነት ትምርቱን ድማ ክረአ ከለለው እስል ግን ስኢና እቅዳውጽና ዝደብረና ይኸይኮነስ ውጽኢት እንዳምጻ ውጽኢት ናራናሎ ዝመጻና መሆኑ ግን ምግንዛብ የደለይ በካንሰርን ከይድ ወሊድን ህይወትን ሳና አዴታት ንምቅናስ ይስራሕ ከም ዘሎ ድማ ሓላፊ ቢሮ ጥዕና ትግራይ ዶክተር አማኑኤል ኃይለ ይገልጹም ማርቼት ማዓልቱ ወነቢልና አዴታትና በአትካል ጥዕና መጽኤን ኮልዳ አፍተ ቀድሞ ኺናት ዝነበረ كافت تكالات نروخو زنبرنا تصابصاب كنريو تلنا ناوتا تصغاغيلو حدث تجبره مصنعت نيرو قدمو خينات 81 ميتاو زخنا اب تكال طعناين زولدا ز استرفا جن امونغو 67 ساعه 7 ميتاو خبابي نيرو مايز 6 توارح كو خنري تلنا نايز عامت زي ناب 67 ميتاو خالي مصنعتي 69 ميتاو زريلو جن حزون انت خنا 30 ميتاو ديتا تبغزا يولدالو مالت قصرو بتاعم ازيو عبي بزح صراح خدلي حلافيت بيرو تكنيكن مويان فترة عدل سرحن ويزرو إلسا تسفاي بقدعين دقانستيو تماهيرن بمويا سلطينن عقمن بمقلبات قطباوي تتقامنتن كرقاقت عدل سرح كفترالن كم بيرو بتخرتي سرحلو كم زلو يابرهام نعسر حدش حزا أكل من إساي حدا بيلين ب10% ولد لقح كو هاو تغييري كاوزيتن 800 دقانستيو من أسي دقانستيو ስለዚህ በዚህ ደረጃ እዚ ለغحون ሃውና ስራሕ አድልውን ናተፈጠረ ናይ ደቃንስትዮ ናብራ ዝመሓይሸሉ ዕድል ማእከል ገይሩ ይሰርሕ ዘለ ተቢሮ ማርች 8 ንኹለ መዳይ ሕወይትን ተጠቃምነት ደቃንስትዮን ትግራይ ብዝብል መሪ ሐሳብ በብርክ ዓለም ንመበል 115 ግዜ በብርክ ክልል ድማ ንመበል 50 ግዜ ከም ዝኽበር ንምፍላጥ ተኻኢሉ